حياكم الله جميعا، وياكم اخوكم دكتور ليث الموسوي من قناة فارماسيست برنت. اليوم ان شاء الله راح نتكلم بحلقة اخرى لطلاب كلية الصيدلة او العاملين بالصيدليات in English. نحاول يعني ان نبسط لكم بعض الحالات المرضية اللي تجيكم بالصيدلية، كذلك نكمل السلسلة اللي بدأناها اللي هي الدوز calculation in pharmacy for children، يعني نحسب الأدوية اللي نقدر احنا نصرفها as OTC medications or تجينا POM واحنا لازم ننطي الجرعة الصحيحة، او ممكن طبيب كاتب wrong dose للبيبي، او مثلا ما كاتب الدوز، مجرد كاتب 1/3 او 1/2، فانت تكون تحسب الدوز الصحيحة، مو تنطي قبل 5 سيسي وتأشر له 3 مرات وما تنطي الجرعة الصحيحة. لازم تعرف شلون تحسب الدوز بالمليغرام بير كيجي بير دوز اور بير داي. احنا مفهميكم بهذه الامور مسبقا. في اليوم راح نكمل ان شاء الله الموضوع السابق اللي بدأناه، اللي هو بالابيسود الرابع. ذكرنا الانتي دراي كاف ميديكيشنز اللي نقدر نصرفها للاطفال، ايضا ننطي احنا ملاحظات حول الجرعة الكبار، طبعا مو فقط الاطفال. واليوم راح نكمل الانتي ويت كاف ميديكيشنز، فخليكم وياي للنهاية. شكرا على جميع من يتابعني ويسمعني، وان شاء الله تستفيدون من طريقة الشرح وايصال الفكرة، ونحاول نبسط الموضوع باقرب وبأفضل الوسائل إن شاء الله الممكنة. العلاج الأول اللي راح نتكلم عنه هو علاج البرومهكسين، اللي هو علاج البايسلفون لشركة بويرنجر المعروفة، أو شركة سانوفي هنا بالصورة مثل ما يعني واضح لكم. علاج السلفودين مثل ما متعارف عليه بالعراق شركة SDI أو ميوكوسول أو سلفوميكسين، الشركات المتعارف عليها. هذا العلاج يحتوي على مادة البرومهكسين اللي هو عبارة عن ميوكولايتيك ايجنت، يعني مذوب للبلغم. لازم تفرقون ما بين الايجنت اللي يسوي لنا ميوكولايسيس وما بين الايجنت اللي يسوي لنا اكسبكتوريشن. يعني اكو ايجنت يذوب لنا البلغم واكو يقشع لنا البلغم. واضحة الفكرة؟ فاحنا هنا جاي نتكلم عن تذويب البلغم. البرومهكسين يستخدم لهذه الحالة، يستخدم لحالات كثيرة جدا، اللي هي حالات التراكيو برانكايرس وحالات الانفيسيما وذ برانكايرس. طبعا الانفيسيما هي عباره عن لانج شلون نقول انتفاخ ما جاي تجي ببالي شنو ترجمتها، انتفاخ الرئه بسبب تجمع الغازات اللي بيها. فالانفيسيما هي فد مصطلحيه، والكرونيك برانكايتس انفيسيما كرونيك برانكايتس مصطلحات اثنيناتهم متعلقات بالسي او بي دي اللي هو كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز. فهذين المصطلحين يصير بيهن تجمع الميوكس، وبالتالي لازم نستخدم لها ميوكولايتيك ايجنت حتى يقلل لنا من فرصة حدوث السكندري بكتيريال انفكشنز، باعتبار الميوكس الموجود بالتريكيا او بالبرانكاي او باللانجز يزيد لنا من فرصة حدوث السكندري بكتيريال انفكشن، باعتبارها بيئة جيدة تحتوي على النيوترينتس وتحتوي على الداركنس، وكذلك الويت environment اللي موجودة هي اللي تسبب لنا بتجمع البكتيريا والأذر مايكرو أورجانيزم اللي ممكن يسبب لنا infections. يستخدم لحالات أخرى، مو فقط حالات الكاف، وإنما بعض الأحيان تستخدم لحالات الميل infertility. يعني إذا جتك للصيدلية حالات أو وصفات تحتوي علاجات عقم للرجال، وسألك المراجع العلاجات لمن تستخدم، فأنت تقول له فلان حالة أو فلان دواء للعقم وفلان دواء يزود السبيرم والسلفودين للقحة. يقول لك أنا مين لقحة؟ يعني ما زين، هذا مو للبلغم، أنت مو عندك بلغم؟ لا ما عندي بلغم عمي، إذا هذا طبيب مو زين، هذا صيدلية مو زين. وضحت الفكرة؟ فيظل يحكي على الطبيب ويظل يحكي على الصيدلية وكذا. فأنت تكون عندك فكرة وباك جراوند عن الموضوع، أنه السلفودين ممكن استخدامه لحالات العقم عند الرجال، باعتباره يسوي لنا ثينن للفيسكاسيتي الزايدة اللي موجودة بالسبيرمز، وبالتالي راح يسمح لتوغل السبيرم إلى منطقة وجود البيضة، وحتى يصير الإخصاب، لأن مرات بسبب وجود الفيسكاسيتي السبيرمز ما راح تتحرك بشكل كافي، وبالتالي راح تؤدي إلى زيادة العقم عند الرجال. قبل لا نتكلم بجرعة البرومهكسين لازم تنتبهون لكل شراب تلزموا بيدكم على عدد المليغرامز اللي موجودة بير 5 سي سي بير 5 مل. طبعا سي سي اختصار لكيوبيك سنتيمتر، خاف واحد يعني عابر عليها المسألة، كيوبيك سنتيمتر اللي هو نفس المليلتر. عموما فجرعة الكبار الموجودة ننطي 10 سي سي 1/3. زين هو بال5 سي سي كم ملغرام موجود 5 ملغرام. لاحظوهن كل السلفودينات كل البرومهكسينات شرابات موجود 5 ملغرام بال5 مل. لذلك إذا أردنا ننطي
مثلا الجرعة للكبار ننطي 10 ملغرام باي 3، يعني 10 سي سي باي 3. بالنسبة لجرعة الأطفال من عمر 5 إلى عمر 10 سنوات فياخذون 5 ملغرام باي 3، يعني 5 مل باي 3. وبالنسبة للأطفال under 5 years فياخذون 2.5 ملغرام باي 3. فهذه الجرعة الصحيحة للبرومهكسين. كثير أشوف من الصيدليات ومن اللي موجودين بالصيدليات يصرفون 5 سي سي باي 3 حتى للكبار. فأنتم لازم تنتبهون لهذه المسألة وتنطون الجرعة على أساس الميليغرامز، مو على أساس الخمسة سي سي لو ملعقة كوب لو ملعقة شاي. الناس ما تعرف شنو ملعقة الشاي وملعقة الكوب، فأنت لازم توضح هذا الموضوع حتى تنطي الجرعة الصحيحة للناس، وحتى ما يفشل العلاج اللي تنطيه. يعني قبل قليل اجاني مراجع هو كبير بالسن، يعني رجال 40 أو 30 تقريبا، ومنطي 5 سي سي باي 3، وهو أصلا ياخذ قبق، بمعنى تقريبا ياخذ بس 3.5 أو 4 سي سي. يعني الشخص اللي صارف له أصلا العلاج 5 سي سي باي 3 هو غلط، لأن هذه جرعات أطفال فما دون ال10 سنوات. لذلك أنتم دائما انتبهوا للجرعة اللي مستخدمة وكم ملغرام موجود بكم سي سي مثل ما قلنا حتى نعطي جرعة صحيحة. فالجرعة الصحيحة مرات الشخص إذا انطيناه جرعة خاطئة راح يرجع لنا يقول هذا ما فاد ويستخدم شراب ثاني وثالث ورابع، ويقول لك أنت ما تفتهم، أو اللي بالصيدلية ما يعرف، أو الطبيب ما يعرف، ولا هو صوت الصيدلي اللي موجود ما انطى الجرعة الصحيحة. لذلك انتبهوا لهذا الشيء، الله يحفظكم. العلاج الآخر اللي يستخدم كثيرا بالصيدليات هو علاج الجوايفينيسين أو جلايسيرول جوايكوليت، نفس العلاج. فلذلك هذا نفس الشيء. جلايسيرول جوالا شنو؟ الظاهر جاي فكرة أنا باللعبة، بعد شوي عندي لعبة. جوايفينيسين هذا يقلل الفيسكوسيتي اوف سكريشنز عن طريق زيادة الاماونت اوف ريسبيراتوري تراكت فلويد، اند المين افكت مالته يسوون لنا irritation للجاستريك ميوكوزا، ويسوون لنا irritation بالبرانكس حتى يحفز الشخص على انه يقح، وبالتالي راح يسوون لنا expectorant effect. مو نفس فكرة البرومهكسين ذاك مثل ما قلنا مذيب للبلغم، بينما هذا مقشع للبلغم. بالنسبة للجلايسيرول جوايكوليت ما يجي أبد كشراب وحده. الصورة اللي موجودة أمامكم فقط لتوضيح الصورة، وما أريد يعني تشتبهون حاليا بالكمبينيشنات اللي موجودة. غالبا الجلايسيرول جوايكوليت يجي مع الثيوفيلين، يمزج مع الثيوفيلين بشركات كثيرة وممكن نذكر بعضهن بنهاية الفيديو. فالجرعة المستخدمة طبعا يستخدم من 6 أشهر الجلايسيرول جوايكوليت، فهو أمين من 6 أشهر. من 6 أشهر إلى سنتين يستخدم 25 إلى 50 ملغرام كل 4 ساعات، يعني 6 مرات باليوم. لكن كون ما نتجاوز يوميا 300 ملغرام، يعني ما نتجاوز 50 ملغرام 1/6. وبالنسبة من 2 إلى 6 سنوات يستخدم 50 إلى 100 ملغرام. إذا تلاحظون جاي نضاعف احنا، ذاك 25 إلى 50 كل 4 ساعات، هذا من 2 إلى 6 سنوات 50 إلى 100 كل 4 ساعات، أيضا ما نتجاوز 1/6. 6 إلى 12 سنة ضاعفنا من 100 إلى 200 هم كل 4 ساعات، يعني 6 أوقات باليوم، كون أيضا ما نتجاوز 1.2 غرام، يعني 1/6 من جرعة الجلايسيرول جوايكوليت. هذا العلاج وكذلك البرومهكسين معه يعتبرون relatively safe in pregnant women and safe during breastfeeding. فلذلك إذا تجيك pregnant وتريد من عندك في العلاج للوثكف إلها تقدر تنطيها سلفودين برومهكسين، يعتبر safer than glycerol glycolate. category C لكن يستخدم with caution، لكن مثل ما قلنا relatively safe and effective drug فيما لو أخذ أو فيما لو وصف ب right dose for the right patient. وإجاني patient للصيدلية، طبعا أنا جاي أصور وخائفا أترقب، أباوع لي برا خاف يجي patient ويمرد الحلقة. العلاج الآخر مثل ما تلاحظون هو علاج الأمونيوم كلورايد والصوديوم ستريت سيرب. هذين ما يجن مفردات، وإنما يجن in combination with menthol اللي هو النعناع، يفيدنا بأنه يقللنا مثل ما نقول التحسس أو النغمشة اللي ممكن تصير بالثروت أو بالفارنج أو بالبرانكس. وكذلك يجن بكومبينيشن مع، يعني يجن أمونيوم كلورايد، صوديوم ستريت، منثول مع الدايفنهيدرامين اللي هو علاج الألرمين. فالدوز مالته هي نفس الدوز المعتمدة بعلاج الألرمين، يعني أنتم تحسبون دوز الألرمين وتنطون للطفل،
مثل ما قلنا دوزات الالارمين موجودة بالحلقات السابقة، روحوا شوفوها حتى تعرفون. المننطي طبعا يعطى من عمر 6 أشهر فما فوق. هذني شغلهن الاثنين، الامونيوم كلورايد والصوديوم ستريت، طبعا يسوون الاسيد بيس امبالانس، يعني يحافظون عليه بالجسم، ولكن بالنسبة لموضوعنا اليوم يشتغلن يسوون اكسبكترانت افكت، باعتبار يزيدن الاريتيشن او يسوون اريتيشن بالبرانكس، وهذا الشيء راح يخلي الطفل كاف ذا ميوكس اب. المتابعين الاعزاء من غير دول، اتمنى تذكرونا الاسماء التجارية او البراندز اللي موجودة في دولكم والمتعلقة بنفس الايتمز اللي جاي نذكرها هنا. ممكن تكون الصور او الاسماء التجارية مختلفة، فاذا متابعين ويانا ومتدربين بالصيدليات ذكرونا الاسماء بالتعليقات لغرض الفائدة العامة. العلاج الاخر اللي امامكم هو علاج الفنتولين. الاسم البراند والمعروف له فنتولين، المادة هي سلبيوتامول اور البيوتيرول. كثيرا يبحثون عن السلبيوتامول بالميديسكيب لكن ما يلقوها. الاسم الاخر لها اللي هي البيوتيرول. هذا الشغل مالته شنو؟ الميكانيزم هذا يعتبر بيتا 2 ريسبتور اجونست. تعرفون اكو ريسبتورات كثيرة بالجسم، للي ما يعرف قد اكسترا انفو لكم. ريسبتورات من ضمنها البيتا والالفا ريسبتورز والجاما وغيرها. فالبيتا ريسبتورز اكو بيتا 1 وبيتا 2 وبيتا 3. البيتا 1 موجودة بالهارت بصورة عامة والفيزلز. البيتا 2 موجودة بالبرانكاي، والبيتا 3 موجودة بالاديبوس تيشيو، والبيتا 3 ايضا موجودة باليورينر بلادر. فالبيتا 1 طبعا في بالي خاف واحد يتساءل، اي والله اريد محاضرة عن الريسبتورز، في بالي هذا الشيء جدا. البيتا 1 ما ندخل بالموضوع به حاليا، احنا نشتغل على البيتا 2. فاذا قل البيتا 2 بالبرانكاي راح يصير فيزو كونستركشن، فاحنا نكون ننطي بيتا 2 اجونست، يعني يشتغل مثل البيتا 2، يحفز تفعيلها بالبرانكاي، وبالتالي راح يسوي لنا شنو؟ برانكودايليشن. فهو هذا الالبيوترول تابع الى مجموعة البرانكودايليترز اللي تفيدنا. طبعا هذا ايضا مو معناها exclusively selective for beta 1 for beta 2، ولكن ايضا ممكن في بعض الاحيان يشتغل على البيتا 1 وبالتالي ينطينا slight change in heart rate. يعني الشخص اللي ياخذ الفنتولين تنبهوا دائما انه ممكن يصير عنده تاكيكارديا. الفنتولين او سلبيوتامول or another name for it is البيوتيرول مثل ما قلنا، هذا ينطى من عمر 2 إلى 5 سنين. لازم تلاحظون مثل ما قلنا كم ملغرام ب5 مل، ف2 ملغرام بال5 مل هو موجود بالسلبيوتامول السيرب. فمن عمر 2 إلى عمر 6 سنوات ننطي 2.5 إلى 5 مل 3 إلى 4 أوقات يوميا. بمعنى احنا ايش قد ننطي 1 إلى 2 ملغرام 3 إلى 4 أوقات يوميا. بالنسبة للأعمار من عمر 6 إلى 12 سنة فننطي 5 مل 3 أوقات يوميا، وبالنسبة للأدلت فننطي 5 إلى 10 مل 3 أوقات يوميا إلى 4 أوقات، والفوق 18 سنة ممكن ننطي 5 إلى 20 مل إلى حد 4 أوقات يوميا. يكون الماكسيموم دوز لهذا الدواء ما تتجاوز اللي ذكرناه اللي هو 1/2 أو 1/3 أو 1/4، كله 1/3 إلى 1/4 ما نتجاوز هذا الشيء حتى نقلل من احتمالية فقدان السلكتيفيتي of beta 2 agonistic effect of salbutamol، وبالتالي ما راح يسوي لنا التشينج بالهارت ريت. زين، بالنسبة للأطفال ما دون السنتين، ليش أطباء كثر يكتبون هسه أيضا تسألون ليش يكتبون السلبيوتامول أو أني ميديكيشن اللي أنا مثل ما وصيتكم إنه ما ننطيه من عمر 2 أو من عمر سنة أو من عمر 6 أشهر، فهم يكتبوه يعني يتجاوزون التوصيات اللي موجودة بالجايد لاينز. مثل ما قلت لكم هذا يعتمد على تجربة الطبيب، الكلينيكال ترايلز اللي مسويها، وهل هذا فايد هيج أعمار لو ما فايدهم، هذه واحد. المسألة الأخرى الحالات غالبا اللي تجي المفترض it's supposed to be شنو supposed to be إنه الفيزيشن يتابع حالة المريض مفترض. فاحنا نحكي هنا مثاليات، لكن كثير من المثاليات ممكن تطبيقها صراحة بالصيدلية، لذلك لا أحد يثبتكم. طبعا جاي أربط موضوع بموضوع لأنه المسألة صراحة محبطة للكثير من يشوفون واقع الصيدلة المزري بالعراق وبالدول كافة طبعا العربية حتى الأجنبية.
لكن انت تقدر جدا جدا تقدر تغير وتبدع، والحمد لله اني ملاحظ هذا الشيء في الصيدليه اللي اعمل بيها. لذلك مساله الابداع ومساله التغيير جدا وارده، وانت مو بياع، انت صيدلي. عموما فالطبيب من يكتب هذا الشيء للسنوات او للاعمار غير المصرح بها، هذا اعتمادا على الحالات اللي هو معالجها مثل ما قلنا. وايضا كثير من الاحيان السلبيوتامول ينطى للاطفال اللي اعمارهم ايام، ولكن ينطى از شنو؟ ينطى از انهيليشن، يعني ينطى بالنبيلايزر بجهاز التبخير، فهذا الشيء لا باس به. وباي ذا واي جرعه النبيلايزر تخلي سيسي واحد من محلول، هنا مو بخاخ او شراب، سيسي واحد من محلول السلبيوتامول سيسيين من ديستيلد ووتر، تخليه بالجهاز وتبخره. هذه المعلومة لكم، فد اكسترا انفو لكم. العلاج الاخر علاج جدا مهم وخطير صراحة، اللي هو علاج الثيوفيلين. هسه راح نعرف ليش خطير. هذا يسوون ريلاكسيشن للسموث ماسل اللي موجودة بالريسبيراتوري تراكت، وبالتالي راح يقلل من الكونتراكشن اللي موجود، ويسوون برونكو دايليشن افكت، وايضا يقللنا من الستيمولاي اللي يسوون لنا كونتراكشن بالبرانكس، او الستيمولاي اللي جايه من الدماغ واللي تخبر البرانكاي انه you should be contracted because of some pollutions or some يعني صار بها ستورم، عاصفه ترابيه او كذا، فهو يقلل من الستيمولاي اللي تحفز على البرونكو كونتراكشن. فالفكره الحلوه اللي بي انه هو فشي جدا فعال، لكن ما يجي وحده، يجي دائما مع جلايسيرال جوايكوليت، يعني يجي از اكسبكتورنت وبرونكودايليتر، شراب واحد. اكسبكتورنت الجوايكوليت مع الثيوفيلين اللي هو برونكودايليتر. المشكله الخطيره اللي بي اللي هي يعتبر هو من يعتبر من اللو ثيرابيوتيك اندكس ميديكيشنز. بمعنى انا ذاكر هذه المعلومه مسبقا وبحلقه سابقه، ما راح اقول لكم شنو المعنى، روح دوروا راح تعرفون، اللي يريد العلم يسعى له. الشغله الحلوه بهذا العلاج او المتعلقه بهذا العلاج باعتباره يعتبر هو زانثين ديريفيتيف، لذلك بعض الاحيان اذا صارت عجه، يعني اذا صار جو عاصف واكو اتربه كثيره، كثير من البيشنتس اللي عندهم COPD او اللي عنده اسمه، ننصحه بنصيحه بسيطه لطيفه عفيفه شريفه خفيفه، لكن مو خفيفه على المعده، اللي هي شنو؟ مو يكثر، وانما يعتدل بشرب الشاي او القهوه، شاي وقهوه. فيشرب هذن الاثنين، عليه من الشاي وقهوه، يشرب هذن الاثنين. انا طبعا معتبر هذا الموضوع فد شيء يعني قاعده ما بيننا وما بين الطلاب ونحاول نفهمهم، فما اريد يعني ادخل دائما بالامور الرسميه صراحه، حتى تصل الفكره الى يعني تكون من القلب الى القلب. فالشاي والقهوه يعتبرن زانثين، لذلك ممكن ينطن برونكودايليتيف افكت، لكن مثل ما قلنا مو خفيف على المعده، لذلك الاشخاص اللي عنده ألسر فهذه مشكله عليهم، او اللي عنده مثلا هايبرتنشن او هارت ديزيز وغيرها، باعتبار الكافيين مشكله عليهم اختنقت. فالثيوفيلين دواء جدا فعال، ويفضل عدم استخدامه الا بوصفة الطبيب صراحة، لانه مثل ما قلت لكم يعتبر لو ثيرابيوتيك اندكس او نارو ثيرابيوتيك ويندو، فبيسايد افكت كلش كثيرة. الدوز مالته الصحيحة في حالة البرونكوسبازم، فاكو بيه شغلتين لازم تعرفوهن. لازم تعرفون بمصطلح يصيحوا له اللودينج دوز، ومصطلح يصيحوا له المينتننس دوز. اللودينج دوز اللي هو الجرعة التحميلية، ما اعرف شنو ترجمتها، اللي هي الجرعة الاولى اللي ننطيها احنا، كون ننطي جرعة قوية، بعد ذلك ننطي جرعة مينتننس، يعني جرعة متابعة. واضحة الفكرة؟ طبعا منطين ملاحظة هنا، يقول لك انه يكون ماكو عندنا ثيوفيلين ماخذيه بال24 ساعة السابقة، يعني قبل لا ننطي اللودينج دوز يكون الطفل ما ماخذ او الكبير ما ماخذ جرعة ثيوفيلين سابقة. ليش؟ مثل ما قلنا ستوني، لانه نارو ثيرابيوتيك ويندو، رجعوا للفيديو حتى تعرفون شنو معناه. زين، فاللودينج دوز ننطي 5 إلى 7 ملغرام بالكيجي، يا اما اي في يا اما اورال، طبعا هو متوفر امبول ثيوفيلين، فلازم الاورال 5 إلى 7 ملغرام اول جرعة فقط، لودينج دوز 5 إلى 7 ملغرام بالكيجي، هذا جرعة اولى. بعدين المينتننس راح يبدي تقسيمات وحسب الاعمار.
الأطفال اللي أعمارهم من شهر ونصف إلى 6 أشهر فياخذون 10 ملغرام بالكي جي بالدي، تقسم باي 2 أو باي 3. الشارع علق ما أدري إيش بيه، كله هورنات. بينما الأطفال اللي من 6 أشهر إلى 12 شهر ياخذون 12 إلى 18 ملغرام بالكي جي بالدي، أيضا تقسم باي 2 أو باي 3 أو even باي 4. الأعمار من سنة إلى 9 سنوات ياخذون 8 ملغرام بالكي جي، إذا كان يعني يبلع حبوب فياخذها حباية واحدة 8 ملغرام بالكي جي extended release كل 8 ساعات، يعني باي 3. دور من 9 إلى 12 سنة فياخذ 6.4 أو 6.5 ملغرام بالكي جي يوميا، أيضا باي 3. 12 سنة إلى 16 سنة ياخذ 6 تقريبا ملغرام بالكي جي، 5.6 طبعا ملغرام بالكي جي، أيضا كل 8 ساعات extended release. أتمنى إن شاء الله جرعة الثيوفيلين تكون واضحة لكم، ولكن مع هذا مثل ما قلت لكم يفضل عدم صرف الثيوفيلين إلا لحالات الضرورة، وإذا كان الفنتولين أو السلبيوتامول إلى تحسس أو يعني ما استجاب إلى الطفل، فبعد ذلك ممكن نصرف الثيوفيلين. راح نتكلم شوية عن فد شيء أو موضوع مهم يصيحوا له rational and irrational combination of medications. هاي المسألة تصير كثيرا في مسألة شرابات القحة، لأنه تشوفون مرات يخلطون الشركات، تخلط كذا دواء مع كذا دواء، هو يعتبر irrational يعني غير منطقي. فالمفترض ما يخلط هذا الدواء، ما يمزج معاه. زين ليش الشركات تسوي؟ يعني كل شركة وإلها فد سياسة معينة، إلها دراسة معينة ممكن يعني، أو مرات تصير الشركات تجي بتوصية من صاحب الشركة إنه أريدك تخلط لي كذا وكذا، وبشكل غير منطقي، مجرد إنه خلي لي كل شيء حتى يشتغل كل شيء. هذا الشيء مو دائما صحيح. مثلا علاج الأسكوريل هذا يعتبر rational combination. هسه ما ندري احنا effective مو effective، يبقى هذا انت وتجربتك مع البيشنتس. انا قسم يقولوا لي زين وقسم يقولوا لي مو زين. فهذا الراشنال كومبينيشن ليش؟ لان يحتوي على بال10 سيسوم مخليه سلبيوتامول 2 ملغرام، برومهكسين وجوايفينيسين ومنثول، يعني منطي برونكودايليتر مع اكسبكتورنت، مع اكسبكتورنت جوايفينيسين، مع ميوكولايتيك اللي هو برومهكسين، مع منثول اللي هو يقلنا من التحسس اللي يصير بالبرانكاس او بالبداية الفرنج. فهذا يعتبر راشنال كومبينيشن، يعني هم مقشع وهم مذيب للبلغم، ومقشع ويقلل التحسس، وايضا هو موسع للقصبات. ايضا ممكن قسم منكم يسألون شنو الراشنال كومبينيشنز اللي موجودة. مثلا شراب يحتوي على امونيوم كلورايد مع ديكستروميثورفان، يعني واحد يرفع واحد يكبس. ديكستروميثورفان يسكت القحة، والامونيوم كلورايد يسوي لنا يعني irritation بالبرانكاس ويخلي الشخص هو يقح، يعني expectoration يسوي expectorant effect بيه. فهذا يعتبر irrational combination. مثلا اكو ساملين مال سامرة، بي دايفنهيدرامين اللي هو يعتبر انتيتوسيف، وبي امونيوم كلورايد وصوديوم ستريت ومنثول اللي هن يشتغلن مثل ما قلنا expectorant effect. فهذه مشكلة. زين اكو مرات تجي حالة معينة، حتى اختم الحلقة لانه كلش طولت. مرات تجي حالة معينة اللي هي شخص تقول له شنو القحة اللي عندك، يقول لك يابسة، زين يعني جافة، زين بيها بلغم، تحس بيها اي بيها بلغم، زين شلون جافة وبيها بلغم. فهذه الحالة يصيحوا لها، هذه الحالة تعامل معاملة الويت كاف، فانت تعطيها علاجات الويت كاف. مرات الساملين وجماعته اللي يحتوي على الدايفنهيدرامان ويحتوي على هاي الامور يعني يفيد هيك حالات، باعتبار انه هو مثل ما قلنا يرفع ويكبس. صح الراشنال كومبينيشن، لكن بقدرة قادر يعمل. ان شاء الله اتمنى الحلقة كانت جيدة. الحلقة طويلة لكن هذه هي مخصصة للي يحب يتعلم. اللي وصل لي اخير دقيقة من هذا الفيديو اهنيه صراحة، واحب اقول له انه انت فعلا تريد تتعلم، مو مثل البقية اللي شافوا مسلم بن عقيل وحده وعافوه. فلذلك اللي يحب يتعلم وصل لهذه المرحلة. شكرا جزيلا لحسن اصغائكم. كان وياكم اخوكم دكتور ليث الموسوي. شكرا جزيلا.